السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ انا اخوكم مرتضى، واليوم عندنا شرح جديد هو كيف استنساخ ال APK او البرامج او الالعاب او اي شيء. فهذا يدعم بعض او القليل من البرامج ما ينصبها، مثل ال Freedom. هسه انا عندي الهاكر ما يتنصب، بس انا اكو لعبات، يعني اغلب الالعاب يستنسخها. هسه مثل الفيتارا مستنسخة ثلاث نسخات مثل ما قاعد تشوفون، او الفيسبوك يستنسخه، او اي شيء، يوتيوب هاي، بس يوتيوب ما مجرب عليه انا، او برامج، اي برامج حابب تستنسخها يستنسخ لك اياها. والاغلبية انتم ما تعرفون شلون تستخدموه او تستخدموه غلط. اول شي نطب على الملفات، على الكل. وين حافظين انتو؟ مثلا انا حافظين ناس، انا غاسلهم بالواي فاي مثل ما تشوفون. اول شي ننصب ال MBS. ال MBS مثل ما قاعد تشوفون هذا، انا استبدال، انا مثبته، ما يثبت عندي. اعطيه الغطي تثبيت، اطب عليه قبل اعطيه فتح، لا تعطيه تم، اعطيه فتح قبل، طب عليه فتح، okay، اعطيه فتح. النوب اعطيه خيارات، زر الخيارات هاي مثل ما قاعد تشوفون، سووا خروج منا، سووا خروج، okay. راح يطلع عندكم هاي الصفحة مثل ما طلعت عندي. نوب تطب على ال BS، هنا كل شغلك بيه، وهنا اللي يشتغل عندك المشغل، مثل ما تقولون هاي ال data مالته، هذا هاي ال data مالته، مثل ما تقولون هذا المشغل مالته للجهاز مالته العرضه. نطب على ال BS، انا استبدال من الصبايا، اعطي تثبيت والنوب طب عليه، okay. راح نطلع ونشوف شلون. هسه هذا هو، نطب عليه، يطلع لك من هنا، تعطيه فتح. نطب على الملفات اللي تو حافظها، مثلا تريد تستنسخ الفيسبوك، هسه انا حافظهن بالواي فاي الالعاب كلهن. نطب على الواي فاي، هذا مثلا يا لعبة تريد. انا حملت الافيتار، ما نحتاج، نشوف لنا غير لعبة ما مجربها انا. الهاي الكيكس، هذا مو مال الفيديوهات. اعطيه استنساخ، اعطيه موافق. هنا ال name، غير ال name حتى ما يساعدك اشكال. هنا احط واحد مثلا حتى ينحفظ عندي. شوف اشتغل، تنتظر شوي على ما يكمل عندك هذا. انتظر 5 ثواني، انتظر انتظر، راح يكمل عندك. هسه شوي، هذا الملف طويل، الملفات راح يكمل عندك. هسه انا ما معتازه. وين حافظه انت؟ مثلا وين حافظه انت؟ تطب عليه راح يطلع لك بالبداية. مثل هسه ذني الافيتارات تشتغل عليهن ويتنصب عندك، والنوب تعطيه تثبيت، يتثبت عندك، وراح يطلع لك هنا. هنا شوف، هنا راح يطلع عندكم مثل هسه الافيتار استنسخ مرتين. وهذا الشرح انتهى هنا، انتهى الشرح.